ضع قطعة من البصل في فتحة الشرج ليلة واحدة قبل النوم من 5 إلى 7 دقائق، ولكن لا ترتكبوا هذا الخطأ الذي يرتكبه ملايين الناس. وماذا سيحدث في جسمك عندما تضع قطعة من البصل في فتحة الشرج؟ وكيف تستخدم البصل بالطريقة الصحيحة؟ وما هي الأمراض التي تعالجها هذه الحركة البسيطة؟ وما هي أفضل الوصفات لاستخدام البصل؟ وهل البصل يعالج أمراض البروستاتا والأمراض الذكورية؟ وما هي فوائد البصل وأضراره على مرضى السكرية ومرضى القلب ومرضى الضغط؟ وهل للبصل استخدامات وفوائد تعالج أمراض الكبد؟ وما هي أفضل الطرق لاستخدام البصل لخسارة الوزن؟ وكيفية استخدام البصل لعلاج العقم والضعف لدى الرجال؟ ولكن فضلا وليس أمرا، صلي على النبي في تعليق وشارك هذا الفيديو مع أصدقائك. وإذا تناولت البصل ولو لمرة واحدة، أوقف الفيديو للحظة وقم بالضغط على زر الإعجاب وفعل زر الجرس وشارك الفيديو لنعرف عدد الأشخاص المهتمين بهذه النوعية من الفيديوهات. مرحبا بكم من جديد. تناول بصلة واحدة يوميا وتخلص من مرض السكري والتهاب البروستاتا والضعف والعقم وأمراض القلب والتهابات الكبد وارتفاع ضغط الدم نهائيا وبلا عودة. نعم عزيزي المشاهد، لا تندهش، فقط في هذا الفيديو المقدم من قناة الوصفات الزوجية سنقدم لكم أفضل الوصفات الصحية للبصل التي لم تخطر على بال أحد، ونتائجها سريعة ومدهشة. يعد البصل من أهم المصادر الطبيعية التي تحتوي على الفيتامينات والمعادن ومضادات الأكسدة، وكما يساعد تناولك لبصلة واحدة يوميا في تقوية جهاز المناعة ويزيل السموم من الكبد. وبالإضافة إلى ذلك يحتوي البصل على مركبات الكبريت، والتي هي عبارة عن مضادات حيوية قوية مضادة للالتهابات، مما يجعل تناولك لحبة من البصل يوميا بمثابة علاج خارق للأمراض الناجمة عن الفيروسات والبكتيريا. ولكن السؤال المهم، كيف يمكن لنا أن نستخدم هذا العملاق للتخلص من العديد من المشكلات الصحية الشائعة والمزعجة؟ يفضل استخدام النوع الأحمر أو البنفسجي من البصل في علاج مرض السكري من النوع الثاني، وذلك بسبب دوره الفعال في تنظيم مستويات السكر في الدم وتحفيز الخلايا المنتجة للأنسولين في الجسم. ولكن ما هي الطريقة الأمثل لاستخدام البصل من أجل تحقيق هذا الغرض؟ قم بتقطيع حبتان كبيرتان من البصل وضعها في كوب من الماء، ثم أضف ملعقة صغيرة من عصير الليمون وربع ملعقة صغيرة من الملح الصخري، ويمكن إضافة نصف ملعقة صغيرة من العسل. ضع جميع المكونات في الخلاط واخلطهم جيدا حتى يصبح القوام متماسك. ينصح بتناوله كل يوم في الصباح، حيث أنه يساعد على خفض نسبة السكر في الدم والتخلص من السموم الضارة. علاج البروستاتا: عند التقدم بالعمر يصاب 95% من الرجال بتضخم البروستاتا. في دراسة علمية أجريت في عام 2022 اكتشف العلماء أن الأشخاص الذين يتناولون البصل النيء بشكل منتظم قليلا ما يصابوا بمرض البروستاتا أو تنعدم لديهم الإصابة بسرطان البروستاتا. أما عن الأشخاص المصابين فيعمل تناول البصل يوميا على علاج التهاب وتضخم البروستاتا بنسبة 70%، وذلك عن طريق اتباع الوصفات التالية. الوصفة الأولى: أحضر كمية من البصل وقطعها على شكل حلقات متوسطة الحجم، وأحضر كوبا من خل التفاح وقم بنقع البصل مع خل التفاح مدة لا تقل عن 3 ساعات، وبعد ذلك ستحصل على مزيج خارق قادر على علاج البروستاتا. ينصح بشرب فنجان يوميا من هذا الخليط قبل النوم أو على الريق في الصباح لمدة 10 أيام متتالية. الوصفة الثانية: قم بتقطيع البصل إلى حلقات، ثم قم بوضع حلقات البصل على النار حتى يطهى تماما، وبعد ذلك قم بتحضير عجينة من هذا المزيج وقم بوضع المزيج على الجانب الأيمن والأيسر، أي على الكليتين وفوق المثانة أسفل السرة. ينصح باستخدام هذه الوصفة مرة واحدة يوميا قبل النوم بساعتين. الوصفة الثالثة: أحضر كمية من البصل وضعها في الخلاط الكهربائي مع كمية من الماء، وأضف إلى المزيج ملعقة من العسل مع عصير ليمونة واحدة، وقم بتشغيل الخلاط حتى يختلط الخليط كليا. صب الخليط في كوب تقديم وتناوله يوميا بعد وجبة الإفطار. ماذا يحدث في جسمك عندما تتناول البصل؟
إن تناول البصل يومياً يعمل على عدم تكون الحصوات بالكلى وتنظيفها من الرواسب باستمرار، وذلك لقدرته على إدرار البول. تناول البصل يومياً يعمل على حرق الدهون المتراكمة بالجسم وإعطاء إحساساً طويلاً بالشبع لفترة طويلة. يعالج البصل النيء التهابات البروستاتا عند الرجال وحمايتها من الإصابة بالالتهابات. للبصل النيء القدرة على علاج التهابات الشعب الهوائية والرئة، وبالتالي له القدرة على علاج الكحة والربو. يعمل البصل النيء على رفع مناعة الجسم وبالتالي علاج أعراض البرد والإنفلونزا، على العكس مما هو معروف عن تناول البصل النيء من زيادة الغازات بالبطن. فالحقيقة أنه طارد للغازات ومحسن للهضم ومريح للجهاز الهضمي، بل يحتوي على عناصر غذائية تعمل على تطهير الجهاز الهضمي من الجراثيم والميكروبات والفيروسات والديدان. يعمل البصل النيء على منح الجسم النشاط والحيوية. يعالج البصل النيء على علاج التهابات المفاصل وتقليل آلامها شيئا فشيئا. يحتوي البصل على نسبة عالية من مضادات الأكسدة التي تحمي من خطر الإصابة بالسرطان. يحسن البصل النيء من المزاج ويعالج إحساس القلق. يساعد في تقليل الألم بعد لدغة النحل، فعندما تلدغك نحلة ضع بصلا طازجا على المنطقة المصابة لتخفيف الألم. يخفض الكوليسترول السيء، حيث أظهرت الدراسات التي أجريت في جامعة هونغ كونغ الصينية أن البصل وخاصة البصل الأحمر يمكن أن يساعد في تقليل مستويات الكوليسترول السيء. يزيد إمداداتك من الجلوتاثيون الذي يعد أحد أهم مضادات الأكسدة، حيث تنتج أجسامنا أكثر منه بتناول الكثير من البصل والخضروات الأخرى مثل القرنبيط. يمكن لمضادات الأكسدة أن تتجنب السرطان وأمراض القلب وحتى مرض الزهايمر. يزيل بقع الجلد الداكنة من خلال خلط عصير البصل بكمية متساوية من خل التفاح. يمكن أن يزيل البقع الداكنة على الجلد عندما يطبق مرتين في اليوم. يعد البصل من الخضروات الغنية بالكرسيتين، والذي يعد ضروري للمساعدة في تجنب أو علاج الحالات الصحية المزعجة مثل جلطات الدم والتهاب شعبي والحمى وداء السكري والربو. البصل يعمل على إزالة السموم، حيث يحتوي البصل على الكثير من هذه الأحماض الأمينية، لذلك فإن البصل وسيلة ممتازة لإزالة السموم. البصل قد يساعد في الوقاية من السرطان، وخاصة السرطان الذي يصيب غدة البروستاتا، حيث تشير الدراسات إلى أن تناول البصل بانتظام كنوع عائلة الخضروات مثل الكراث والثوم والبصل قد يساعد في الحد من الإصابة بسرطان البروستاتا. يساعد على الحفاظ على صحة الدماغ، حيث تشير الدراسات إلى أن استهلاك البصل يمكن أن يساعد الحفاظ على صحة المخ، كما أن البصل يحتوي على ثاني كبريتيد القليل زيت البصل، حيث يعمل هذا الزيت بطريقة تشبه الطريقة التي يساعد بها الأنسولين في توازن مستويات السكر في الدم. فوائد تناول البصل: تحسين صحة القلب. البصل مصدر غني بحمض الفوليك الذي يعمل على تقليل مستويات الكوليسترول الضار في الجسم، مما يقلل من مخاطر الإصابة بالنوبات القلبية والسكتات الدماغية. الحفاظ على صحة وقوة العظام. تحتوي البصلة الواحدة على 25.3 ملغ من الكالسيوم، ويحافظ الكالسيوم على صحة وقوة العظام ويمنع هشاشتها وتآكلها. تحسين الجهاز المناعي. البصل غني بمضادات الأكسدة التي تعمل على تقوية المناعة وحماية الجسم من الإصابة بالعديد من الأمراض. خفض مستويات السكر في الدم. يحتوي البصل على مركب الكرسيتين والبوليفينول، وتعمل هذه المركبات على التحكم في نسبة السكر في الدم، مما يجعل تناول البصل النيء مفيدا لمرضى السكري. تعزيز الهضم الصحي. يحتوي البصل على ألياف الأنسولين، وهي تعمل كمصدر غذائي للبكتيريا المفيدة في الأمعاء، مما يمنع اضطرابات الهضم الشائعة. كما أن البصل يحتوي على المواد الكيميائية النباتية التي تقلل من خطر الإصابة بقرحة المعدة. ويحتوي البصل على البروبيوتيك التي تمنع الإصابة بالإمساك وديدان المعدة. الحفاظ على صحة الجهاز التنفسي. إن تناول البصل النيء له تأثير مريح على عضلات القصبة الهوائية، مما يساعد مرضى الربو على التنفس بسهولة، ويرجع ذلك لمحتواه على مركبات الفلافونويد. الحفاظ على الرؤية الجيدة. يساعد معدن السيلينيوم الموجود في البصل على إنتاج فيتامين A المضاد للآلام
الأكسدة، والذي يحافظ على صحة العينين ويحميها من عملية الإجهاد التأكسدي والتلف. وتحتوي بعض قطرات العين الطبيعية على القليل من مستخلص عصير البصل تحسن صحة الفم. يتجنب الكثير منا تناول البصل بسبب رائحة الفم الكريهة، ولكن اتضح أن البصل يحافظ على نظافة وصحة الفم بفضل محتواه الغني من فيتامين سي. علاج الضعف لدى الرجال: يساعد تناول البصل النيء على زيادة مستويات هرمون تستوستيرون لدى الرجال، مما يمنع الضعف ويزيد تدفق الدم إلى الأعضاء الذكورية. منع الأرق وتحسين جودة النوم: يحتوي البصل على البروبيوتيك والتي تكثر من النوم وتقلل من التوتر، لذلك تناول البصل النيء يساعدك على النوم العميق ويقلل من التوتر والإجهاد النفسي. منع تجلط الدم: يحتوي البصل على مراكز بروتين الذي يساعد على منع تجلط الدم في الشرايين والأوردة. يمد الجسم بطاقة لازمة لها. تعمل الألياف الموجودة في البصل على إبطاء عملية الهضم وتحافظ على استقرار مستويات الطاقة. ويعمل اللانولين الموجود في البصل في الحفاظ على مستويات القدرة على التحمل. تحسين صحة المخ: تساعد مضادات الأكسدة ومركبات الكبريت الموجودة في البصل على الحفاظ على خلايا المخ من التلف وتقوية الذاكرة والحد من خطر الإصابة بالزهايمر والخرف والصرع. الحمى ووقف نزيف الأنف: يساعد تناول البصل النيء على خفض درجة الحرارة، كما تساعد الأبخرة الطبيعية ولا تزال ضغط الدم ووقف نزيف الأنف. علاج الديدان: ما هو العلاج الطبيعي لديدان البطن؟ إنها حركة بسيطة بحبة من البصل. يعتقد الكثير من الرجال والنساء أنها شيء صعب، لكنها تضمن لك نظافة تامة لمنطقة القولون وتعمل على التخلص من ديدان البطن على الفور. سوف نعرض عليكم الآن من قناة الوصفات الزوجية وصفتين صحيتين لحل هذه المشكلة. الوصفة الأولى هي خلط حبة من البصل مع الماء، وفي هذه الوصفة نقوم بمزج 3 حبات من البصل المقطع إلى قطع صغيرة مع كوب من الماء المغلي، وننقع الكوب لفترة 5 دقائق ونغطي الكوب جيدا، ومن ثم نضيف ملعقة من عسل النحل ونتناول هذا المزيج، والأفضل أن يكون ذلك قبل النوم ب30 دقيقة. والهدف هو إيصال عصير البصل كاملا إلى الأمعاء، فبعد تناولك لهذا المشروب الصحي سوف يتفكك إلى جزيئات في الأمعاء وتخرج منها المواد الفعالة، وهنا يبدأ دور البصل في مقاومة البكتيريا والفيروسات ويقوم بدورا مميزا في تطهير الأمعاء، وخاصة لمن لديه مشكلة في الديدان المعوية. فنلاحظ أن المواد المستخلصة من عصير البصل تعمل كمضاد للالتهابات. أما الطريقة الثانية وهي الأسرع وتكون نتائجها خلال 3 ساعات فقط، وهي عبارة عن تحاميل قطعة من البصل المنقوعة في زيت الزيتون أو وضع قطعة من البصل في فتحة الشرج. وأفضل طريقة للتعامل مع هذه الحركة البسيطة هو إحضار قطعة صغيرة من البصل ونقعها في زيت الزيتون لفترة 30 دقيقة قبل الاستخدام، وبعد ذلك استخدمها كتحميلة مع الحرص على مكوثها في منطقة القولون لمدة 7 دقائق، وبعد ذلك من السهل أن تخرج قطعة البصل مع البراز. قد يتساءل البعض ما الذي يحدث عندما تقوم بهذه الحركة باستخدام البصل؟ ديدان البطن بكافة أنواعها تكره الروائح النفاذة، والبصل يمتلك رائحة نفاذة تعمل على قتل تلك الديدان، كما أن مركبات البصل وعلى رأسها الأليسين وبعض المركبات الفعالة الأخرى تعمل بالفعل على علاج الديدان. وفي محصلة يعتبر البصل من أكثر المواد الغذائية الفعالة لعلاج مشكلة ديدان البطن. وقد لا تعلم أن هناك أيضا العديد من الوصفات التي يمكن استخدامها لهذا الغرض، ومنها شرب فنجان يوميا من مزيج البصل مع الحليب، والذي يمكنك تحضيره عن طريق تقطيع حبة من البصل إلى قطع صغيرة ومزجها مع كوب من الحليب الساخن، وتقوم بتحليته بملعقة عسل نحل وتناول هذا الكوب 2 مرات في اليوم. وهذا كان كل ما لدينا اليوم. شكرا لكم على المشاهدة وإلى اللقاء. جميع الحقوق محفوظة لقناة الوصفات الزوجية.